السلام عليكم. اليوم عندي خبر مهم بزاف لصحاب الباك. رسميا تم فتح التسجيل في منحة مؤسسة جدارة برسم الموسم 2026 2027. اولا، شنو هي هذه المؤسسة ديال جدارة؟ هي جمعية خيرية غير ربحية كتدعم التلاميذ اللي متفوقين واللي غادي ياخذوا الباك ولا اللي خداوه من قبل، وكتستهدف بالاساس التلاميذ اللي كينحدروا من اسره يعني ذات دخل محدود، بالدعم من المؤسسة المغربية للطالب FME. شنو كتوفر هذه المنحة؟ كتعطيك 1000 درهم شهريا، وكتوفر لك حاسوب محمول، وكتعاونك في السكن باش تقرا مرتاح، وكتعطيك كذلك فرصة ولوج المنصة تعليمية باش تقوي اللغات ديالك. شكون يقدر يتسجل ويستافد من هاد المنحة؟ أي واحد حاصل على الباك 2023، 2024، 2025، ولا مترشح للباك 2026، يعني كيقرا دابا في الباك. وجميع الشعب مقبولة كذلك، علمية، أدبية أو تقنية، ولكن خاص ميزة متفوقة في الباك وتكون الوضعية الاجتماعية يعني ديالك هشة. طريقة الانتقاء كتكون على حسب النقطة ديالك ديال الباك والوضعية الاجتماعية. آخر أجل التسجيل هو 30 أبريل 2026. إذا كنت معني بالأمر ما تضيعش الفرصة. الرابط ديال التسجيل غادي تلقاه في الوصف، وبالتوفيق للجميع.